وبلا قلي وبلا كثرة الزيوتات. حضري معايا اسهل واسرع معسله غادي تحتاجيها رمضان ان شاء الله. المكونات غتلقاهم مكتوبين تحت الفيديو بالتفصيل. كندير الدقيق، السكر glacé، الخماره ديال الحلوة كنغربلهم، كنضيف حبه حلاوة مطحونه، النافع مطحون والملح، كنخلط النواشف وكنضيف الزبدة مذوبه وصفار بيضاء. كنجمع الكل وكنعجن بماء الزهر. انا استعملت كاس لاروب ديال ماء الزهر. العجينة خاصها تكون مرخوفه باش كتعاوننا في الطليق. سرحتها بالدلاك على شكل مستطيل، كنطويها بهذا الشكل وكنخليها في السلوفان حتى ترتاح مزيان. بعد ما كترتاح كنسرحها، كنديرها على ورق الطبخ. السمك ضروري خصو يكون رقيق. دهنتها ببياض البيض ورشيت اللوز مهرمش. كنقلبها وكنقطعها اشرطه بالحجم اولا بالقياس ديال الاسبوع. دهنتها ببياض البيض وكنلوي بهذه الطريقة. اللويه ما خصهاش تكون مزيره بزاف وضروري تقرصوها باش ما كتحلش. كنطيبها على نار مهيله 30 دقيقة، كنحمرها وكنعسلها وهي سخونة في العسل مخلط مع ماء الزهر. كتجي مقرمشه بنينه بزاف، ضروري تجربوها.